سلام غالياتي، صحة فطوركم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا بصحتكم وتكونوا كامل متهنيين. اليوم البنات ديتكم في تحويسه هايلة. شوفوا رحت لواحد المحل فيه واحد القش يسخف، والله صدقوني غير هايل. راني درت كامل المحلات لقيت اسعار باهظه بزاف، و même القش والله مكان. هنا هذا المحل هذا راهو كبير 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 بزاف، وفيه القش والله غير رائع، فيه اسعار معقولة، فهمتوني خياتي؟ يعني فيه من 700 وهبط، 700 400 500 300، بصح ملاح والله غير يسخفوا. انا عجبوني، كي عجبوني يا البنات والله غير قلت نصور لخياتي يشوفوا شوية. تشوفوا راني حطيت لكم، شوفوا حتى بالاسعار نعت لكم كلش، صورت لكم كلش خياتي، ساعات صورت لكم الاسعار، دوك تشوفوا معايا كلش يعني. واللي حابة اللي مازالت ما شراتش، ونقول لك بالنسبة في ولاية سطيف، او اللي موالفين يجيو يشريو منا من ولاية سطيف، نقول لهم روحوا لبوعروه، تولي bâtiment تاع جيزي، فم كاين محل كبير، هذا هو، ادخلوا ليه. يعني نسيت نصور لكم من برا، شوفوا فيه والله غير قلت لكم قش يسخف، انا عجبني بزاف. هذه هي خياتي البنات. هنا حبيت نقول لكم على واحد المشروع هايل يا البنات، صدقوني غير هايل ما شاء الله. شوفوا حباباتي، تفرجوا شوية في القشه، بصح سمعوني واش راني نهضر، واش راني نقول لكم. شكون اللي راهي حابة تلبس مليح وتاكل مليح وتحوس كيما تحب؟ على بالي باللي كامل راكم تقولوا انا راني نحوس هكذا هكذا نعيش. مال اختي العزيزة، انا جبت لك اللي راح يعيشك مليح. شركة نيو فيزيو تعليمية خاصة بدروس الدعم، المقر تاعها في قسنطينه، جاي في قسنطينه البنات. شركة جزائرية، راهي شركة جزائرية حقيقية وقانونيه يا البنات، قانونية ما تخافوش، والخدمة فيها حلال. علاه؟ لانها شركة تعليمية تثقيفيه، فهمتوا خياتي؟ لانها شركة تعليمية تثقيفيه. سمعوني خياتي مليح وثقوا فيا. اولا راح يستفادوا منها ولادك وبسعر خيالي، والله البنات بسعر خيالي مليح. حنايا البنات مثلا رانا نديرو les cours لولادنا برا، قداش نديرو les cours؟ مثلا انا ندير لبني يقرا في الابتدائي، ندير له زوج مواد مثلا، نفرضوها مثلا ندير له زوج مواد، قد هي البنات يطيحوا لنا للشهر 300,000، والله غير 300,000 بزوج مواد. هذا مكان هذه الشركة يا البنات نيو فيزيو، صدقوني 700,000 عام كامل وانتي تقري بنك مليح، فهمتي؟ عام كامل ما تخافي على بنك او خرج او طول بني، ولا تي تدي وتجيبي، ولا تتحيري على بنك. يقرا من الدار برك، عندك ميكرو، ما عندكش ميكرو عندك الهاتف تاعك يقرا منه. كاين اساتذة روعه صدقوني ما شاء الله، فهمتوني البنات؟ وزيد بالزايد يا البنات هم دايرين في رمضان هذا فقط يا البنات، في رمضان اللي حبت تزرب وتلتحق راهي كاينه تشري بطاقة. مثلا البنك الابتدائي 700,000، انا نقول مثلا تاع الابتدائي 700,000، عندك بطاقة مجانية، فهمتي اختي؟ عندك بطاقة مجانية. واللي شرات تاع المتوسطة مثلا تاع ال BEM ولا troisième ولا quatre ولا اللي تحب deuxième، فهمتوني؟ 1200,000 عام كامل، وزيد بالزايد عندك بطاقة مجانية اخرى، فهمتوني خياتي؟ شفتوا يا البنات واش مليح؟ يعني لما قريتيش بها السنة خليها له العام الجاي يستفاد منها، راكي متهنيه من les cours كل شهر 300,000، تسلكي خطره واحدة 1200 ولا تاع الثانوية 3 ملايين، وعندك واحدة مجانية، فهمتوني خياتي؟ بصح راكي متهنيه عندك واحدة مجانية، يعني عام كامل، عام كامل، عام كامل وبنك يقرا وراكي متهنيه، ويقرا لك بنك من الدار، توال عينك، توال عينك يقرا. صدقوني هايلة الحمد لله. انا ولادي يوم يقراو درك وشريت لهم يا البنات والله غير ما شاء الله. بنتي اللي تقرا في المتوسطة وولادي اللي يقراو في ال primaire، فهمتوني؟ شريت لهم يا البنات في زوج، يعني اللي يقراو هكذا مستفادين في الدار قاعدين توال عيني، انا ما نتعب ما ندي ما نجي، هما ما يروحوا وانا بنيه وطول اخا بنيه وطول ما جاش روحي شوفيها، فهمتوني؟ يعني هذه هي قصدي، يقرا بنك من الدار. وزيد بالزايد يا البنات انتي راح تستفادي، راح يكون لك خلصة أسبوعية. لشريتي تاع 700,000 بنك في الابتدائي راح تكون لك خلصة أسبوعية 1800، وإلا شريتي تاع ال BEM راح تكون لك خلصة أسبوعية 3 ملايين. 3 ملايين خياتي، انعميه 3 ملايين اختي العزيزة. مالا شوفوا هذا المشروع ما تراطيوهش من يديكم، الا راطيتيه اختي من يدك راح تندمي بزاف بزاف، صدقيني راح تندمي. دخلي في هذا، شوفوا خياتي نفهمكم مليح. شوفوا انتي عندك مثلا جاك العيد راح تشري ب 700,000، راح تشري روبه، تشريها على بالي بلي تشريها وتفوت 700,000، ولا تشريها ولا 1200، جاك عرس شريتي روبه ب 1200. علاه ما تخدميش صواردك، ما تخليهمش محطوطين ولا تجيبيها وتحطيها في الخزانة، اخدمي بيها 700,000 ولا 1200 ولا ما على باليش قد هي هذيك، نروح نخدمها انا، نشريها منها يكور لولادي يستفادوا، ومنها انا عندي خلصه اسبوعية. تشريها وتحطيها، هذا مكان يا البنات، وتولي تخبيها في الخزانة وتخليها. بصح يا البنات هذه الشركة راهي شركة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يعني فهمتوني. شوفوا البنات دوك نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، ونخلي لكم في اول تعليق. شوفي حطي صبعك على العنوان اللي كتبته انا للفيديو هذا، دوك مباشرة راح يديك لل groupe نيو فيزيو ليندا، دوك تلقاو ثم القائده ام محمد. فهمتوني خياتي، القائده ام محمد، الاخت ام محمد ما شاء الله عليها، انا بسبتها اللي دخلت والله العظيم، قمة في الاخلاق، انسانه طيبة بزاف بزاف يا البنات ما تصوروش، ما شاء الله ما شاء الله. وانا راني معاها، هي اللي معاونتني، هي اللي عاونتني باش التحقت بهذه الشركة الرائعة الرائعة، يعني ما تحلميش بها، واحد ما يحلم بهذا المشروع هذا. شوفي تكوني قاعدة في الدار وهاكي من دارك، وتخدمي من دارك، وتقري ولادك من دارك، وتسلكي ويجيك سلاك اسبوعي. وين لقيتيها اختي؟ والله في الاحلام ما تسعى، صدقوني راهي شركة حقيقية. انا راني دوك تلقاوني ثم، تلقاو الاخت قلت لكم ام محمد، القائده ام محمد، وانا راني ثم باذن الله، باذن الله نفهمكم. شوف دوك تفهمكم كل شيء، تفهموا كلش بالتفصيل. شوفوا ادخلوا البنات بعينكم وشوفوا كامل التفاصيل، واش تما واش ديري. فهمتوني خياتي؟ مادام هالفرصة يا البنات الزربوا التحقوا، مادام هالفرصة في الشهر الكريم، فهمتوني؟ تشري باقه مجانية، عفوا تشري باقه تسلكيها والباقه ثانية مجانية، وزيد ان شاء الله نعطيكم اعضاء باذن الله، راحين يكونوا لكم اعضاء، هذو راحين يعاونوكم في الخلصة الاسبوعية، نتوما تجيبوا معاكم اعضاء. عندك ماشي غير انت اختي اللي تخشي باش تربحي، عندك اختك دخلي معاك اختك، تدخلي انت مباشرة. انا قلت لك ها روحي قولي لاختك، اختي قول لها ندخلك، بنت عمك، بنت خالك، بنت صاحبتك، فهمتوني؟ اصدقائكم، هذه تقول لهذه هكذا. ان شاء الله كامل النساء مساكن اللي راهم قاعدين وبلا خدمة، راح تكون لك شهرية او خلصه اسبوعية باذن الله. باذن الله البنات مش راح تندموا. ادخلوا البنات، اتكلوا على ربي ودخلوا لل groupe هذا، ضغطوا قلت لكم على العنوان، دوك يخرج لكم مباشرة الرابط. يعني تروحوا تلقاو تضغطوا على العنوان، تجيكم واحدة الصفحة تلقاو الرابط هذا مكتوب بالزرق، فهمتوني خياتي؟ مكتوب بالزرق، ضغطوا عليه راح يوصلكم مباشرة لل groupe نيو فيزيو ليندا. انا راني ثم خياتي، والاخت الغالية ام محمد القائده ام محمد راهي ثم باذن الله، راح تفهموا كلش، وعلى بالي باللي مش راح توليو لاور باذن الله، كيما اختكم ليندا ديزاد باذن الله. هذه هي واش حبيت نقول لخياتي. ان شاء الله يا البنات راكم واثقين يا اخي، واثقين فيا، على بالي باللي يحبوني بزاف، كاين اللي يحبني هنا بزاف بزاف ويحب ليندا، خاصة من الاهل، من الاقارب، من la famille، فهمتوني خياتي؟ هاني قلت لكم خياتي، انا قلت لكم وانتم قولوا لخياتكم، قولوا يعني ماهيش غير نتوما خياتي اللي تربحوا برك، هذه توصل هذه، والتحقوا بال groupe نيو فيزيو ليندا، التحقوا بيا خياتي، انا راني واثقة فيكم ان شاء الله، وراني معاكم ان شاء الله، انا والاخت ام محمد القائده اخت ام محمد، وان شاء الله رانا معاكم ونعاونكم باذن الله. وقلت لكم مادام في رمضان هذا مدايرين هذا ال promotion هذا البنات تاع البطاقة المجانية والاعضاء ان شاء الله، هكذا نعطيكم اعضاء باذن الله اللي راح يعاونكم ان شاء الله في الخلصة الاسبوعية باذن الله. مهم البنات ما تنساوليش خياتي، تنوروني ان شاء الله في ال groupe تاعي ثم انا والاخت ام محمد، وتفرحوني باذن الله. ونقول لكم خياتي كونوا واثقين فيا برك، ما تخافوش ما تخافوش، والله ما تخافوا، كونوا واثقين فيا يا البنات، ما تراطيوش الفرصة هذه خاصة تاع رمضان. هذا واش نقدر نقول خياتي. المهم البنات هنا نقول لكم خلصت، ان شاء الله يكون عجبكم القش. يا اخي تفرجتوا وسمعتوني، ماشي تشوفوا ماشي شتوا القش يا البنات ونسيتوني انا واش راني نهضر. لا لا، شوفوا اللي كانت تشوف غير في القش برك وما سمعتنيش، نقول لك اختي زيدي عاودي الفيديو. خلاص شفتي القش دوكا زيدي عاودي سمعيني انايا. هذه هي، كي يخلص الفيديو زيدي عاودي سمعيني. المهم هذا هو القش يا البنات. والله قلت لكم انا غير عجبني بزاف، صورت لكم انا mais ما صورت لكمش كلش كلش كلش، والله غير كبير بزاف بزاف. même عنده هنا الباركيت تاع الشتا، فهمتوني، دار لهم solde، هبط لهم يا البنات في السومه قص تاع هذا القش اللي راكم تشوفوا فيه ثاني كيف كيف، يعني اللي حبت ت profiter بعد العيد تروح ليه، فهمتوني خياتي. لها ت profiter تشري بعد العيد، يعني تشري للشتا العام الجاي ان شاء الله. على بالي بلي دركا ما تقدروش، ومع العيد ومع راني فاهمه خياتي، مع الكاطو مع كسوه الاولاد، بعد العيد اللي حبت لي زادت لمت هكذا والله تحب تروح المحل هذا تزيد تشوف. المهم اني قلت لكم خياتي، ها شوفوا الاسعار، والله غير اسعار معقولة، عجبوني انا الاسعار. و même القش ما شاء الله يا البنات، او قش يعني ترك فرنسي، تلقاو كلش، فهمتوني خياتي. هذه هي. المهم خياتي يعني قلت لكم ما تنساوش تلتحقوا ب groupe نيو فيزيو ليندا. شرفوني خياتي ثم كما راكم فرحيني هنا في القناة وبتعليقاتكم الرائعة يا البنات. ما تنساوليش خياتي ال like، j'aime j'aime خياتي الغاليات، هكذا باش نعرف بلي.